توحشت بلادي بلادي، انا بعيد ومغبون، القلب ينادي نادي، فتحوا الحدود راني مسجون. توحشت بلادي بلادي، انا بعيد ومغبون، القلب ينادي نادي، فتحوا الحدود. السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايرة صحيحتكم؟ لاباس؟ طولت عليكم الغيبة ولكن كانت مقصوده في الصراحه، لان الشهر ديال رمضان والشهر بغيت نبعد فيه ما امكن على اليوتيوب وعلى فيديوين وهذا الشيء كله، فقلت نقص. بغيت يعني الشهر في 12 شهر كنت بغيت خصو شي شوية يكون مختلف، فنقصت من الفيديو ما امكن، فيديوهات ما امكن، ومن اليوتيوب، والحمد لله. وكنتمنى ان شاء الله يكون داز عيدكم في احسن جو ان شاء الله، نتوما والعائلة ديالكم، وليداتكم، الوالدين ديالكم. كنتمنى كذلك تكونوا صمتوا رمضان ان شاء الله، وربي يتقبلوا منكم، تقبل صيامكم وسجودكم وقيامكم وركوعكم ان شاء الله، ويكون هذاك الشهر هذا بمغفرة الذنوب الجميع. نعطيكم واحد الا كنتو بعدا كتشوفوا هذه نقول لكم هاد واحد الرويحات شريتهم عجبوني بزاف، وحده كنظن شريتها وحده جاتني cadeau مع اوردريت واحد الدرور وعطاتني مولاتهم وحده منهم فابور، ولكن كنت شريتهم ما عطيت منهم cadeau، فما عرفتش واش هادو اللي شريت ولا هادو اللي cadeau. المهم هذا white musk، يعني المسك الابيض، زوينين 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 بزاف. وهذه لمسه حريم، حتى هي رائعة. وهاد الكريم راه top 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 top، غزال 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 بزاف للشعر، زوين زوين، يعني من les produits ديال الشعر اللي زعما اللي عندهم واحد الاقبال كبير وواحد يعني واحد ال qualité مزيانه. شوية كيكونوا غاليين Olaplex غاليين، ولكن كيستاهلوا بصراحة، كيستاهلوا. فقلت نشاركهم معكم. هذا كتخليه في شعرك، هذا leave-in styling treatment، كيعطي واحد الرطوبيه وواحد القوة للشعر. ف اكثر من 72 ساعة، فغزال غزال. زعما بعض الحوانت اللي كيبيعوا، ماشي الحوانت كاملين، ولكن ماشي زعما les shops كاملين، ولكن les shops اللي مختصين بدوك les produits اللي qualité، اللي يعني qualité. Qualité راه مخلطه الفرنسي مع l'anglais، anyway quality. فهذا بغيت نشاركه معكم. نرجعوا دابا للعيد ديالنا، فغير بغيت ناخذ لكم هذه الصورة هذه باش نهضر على العيد، نقول لكم كي داز العيد عندنا. وقبل ما نعاود لكم على العيد بغيت ان نستغل هذا الفيديو هذا باش نبارك لواحد العرسان راهم عارفين راسهم، ولكن من فيديو ديالي بغيت نقول لهم مبروك عليكم، الله يكمل بالخير، الله يجعل كل شيء مباركم سعود، الله يرزقكم الذرية الصالحة ان شاء الله، الله يتويكم بعضياتكم. اش غادي نقول لكم اخر؟ نتمنى نشوفكم ديما فرحانين وديما مع بعضياتكم وديما ان شاء الله الاحسن. الحمد لله استطعت انني نكون معهم في احسن واجمل واغلى اوقات ديال الحياة ديال الانسان، هو وقت درب الكاغد ديالهم، وقت الفرحة ديالهم. تمكنت انني نشاركهم الفرحة ديالهم، انني نبارك لهم في الفرحة ديالهم. فمبروك لكم، والله يكمل عليكم بالخير. وكنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو هذا يهبط للتعاليق ويقول لهاد الناس هادو الله يكمل عليكم بخير، باش كما حنا كنتمناو لشي واحد من قلبنا ان ربي يكمل عليه بالخير، فكونوا. متيقنين 200% بان ربي حتى نتوما غادي يحقق لكم اللي في بالكم، حتى نتوما غادي يبارك لكم في اللي كتمناوه. نرجعوا للعيد كي دوزناه. نهار العيد انا من عادتي اللي تعودت عليها حتى من ماما فاش كنت في دارنا، ان ماما كتنوض الصباح كتحط لينا الحليب بالزهر، الحليب كيكون بمزهر بالتمر، كنفطرو هو اول حاجه. فداك الشيء اللي كندير للدار لوليداتي في داري هو الراجلي، كنوض الصباح بكري كنقاد الا بقات شي حاجة في الدار ما تقاداتش، يعني في الصاله ولا في سميتو، كنحط الطبيله مقاده فيها اللي اهم شيء عندنا في النهار في الصباح هو الحليب مازر والتميرات. كيفطروا وليداتي، كيكونوا حويجاتنا واجدين ديال صلاة العيد. هاد العيد هذا مشيت بوحديتي انا في البدو، لان وليداتي مع وليدات كيمشيو مع باباهم دابا كبروا. ف مشيت صليت انا في الصلاة ديال 7:30 الصباح. صليت مع المسجد دابا قريب ليا في هاد الدار هادي. مشيت صليت صلاة العيد وجيت، لقيت وليداتي مشاو في الصلاة الثانيه. مع كي كنقول لكم حنا عندنا هنا 4 الصلوات، 7:30، 8:30، 9:30، 10:30. المساجد ماشي كبار بحال ديال المغرب، مساجد صغيورين هنا، فكيديروا الصف الناس وكيديروا لهم 4 الصلوات. كيدخلوا يصليو الصلاة الاولى العيد، كيخرجوا عاوتاني اللي شادين الصف كيدخلوا عاوتاني، هكذا كدوز في انجلترا. وكذلك حسب سميتو الخدمه. فكاين هو القانون ان كيعطيوكم نهار خاوي، ولكن على حسب كل واحد مسكين وخدمته، كاين اللي ما كيستطيعش، كاين اللي هادي، فكيديروا لكم داك، يعني كيسمحوا لكم داك 4 الصلوات ديال العيد الاوقات، كتختار انت اللي غتناسبك. المهم مشاو وليداتي صلوا مع باباهم وجينا. انا normalement كنطيب نهار العيد، هادي زعما من العيدات ديالي في داري، ولكن هاد العام هذا قلت لهم ما غاديش نطيب، غادي نخرجوا ناكلوا على برا. داز رائع النهار ما شاء الله، مشينا كلينا على برا، داز نهار غزال، مسلمين بزاف في les restaurants عامرين. المهم مشينا كلينا الحمد لله، ودرت عراضه لصحاباتي نهار السبت. السبت جاو عندي الناس للدار، انا قررت ربي ان شاء الله يعاوني نبقى دايرة هكا ديما داري تجمع فيها الناس. ف درت عراضه نهار السبت، عرضت صحاباتي. وعلاش ما درتهاش الجمعه؟ لان بعض صحاباتي ماشي مسلمات وكيكونوا خدامين وما عندهمش الحق ياخذوا النهار خاوي، لان حنا المسلمين عندنا الاسبقيه. فكيعجبني انا نعرضهم حتى هما نهار العيد باش يشوفوا عيدنا، يحتفلوا معنا، يشوفوا حنا حتى حنا راه عندنا الاحتفالات ديالنا، حتى حنا كنعطيو الهدايا، حتى حنا هادي. المهم جاو لعندي مع جوايه الوحده، جلسنا حتى 10:30 الليل. داز نهار رائع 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 top، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. فبغيت نشارك معكم هاد الاجواء ديال العيد اللي درنا، زعما نقول لكم شنو درنا. كي الطياب كندير انا داكشي ديما مغربي، 100% مغربي، طبخ مغربي، كلشي مغربي. كنحاول نخلي الدراري يجيو يحتفلوا معنا بالعيد، يعني وليدات المسلمين ووليدات الغير المسلمين كيشوفوا ولادنا حتى هما فرحانين بالعيد. وهادشي اللي دوزنا، هذا الفيديو اللي بغيت ندير مور العيد ومور رمضان، وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. وما تنساوش like واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا لكم على متابعة الفيديو. واللي وصل معايا لهذا اخر الفيديو ما تنساوش الله يخليكم تباركوا العرسان ديالنا، وكذلك اللي بارك ليهم الله يعطيه ما تمنى في خاطره ان شاء الله، والله يكمل عليهم وعلينا وعلى جميع المسلمين، وعليكم نتوما كذلك بالخير. والسلام عليكم. توحشت بلادي بلادي، انا بعيد ومغبون القلب نادي.